بحال هذا تندير كلشي بالخضر. علاش؟ هادو كيشربوا الماء، كيشربوا داك الماء اللي كتطلق الخضرة، داكشي علاش مزيانين واقتصاديين وموجودين. اما الا جيتو ديروا هذاك ال papier ديال المطبخ، مشات ليا كاع سميتو اليوم، هذاك اللي كنديروا هذا ملي كنقليو داكشي كنديروه في سميتو، والله الا مشات ليا السمية ديالو. ايوا صافي. ايوا انا البنات يلاه دخلت من السوق، خديت خيزو، هانتوما كتشوفوا زوين جديد، 60 ريال. خديت كيلو ونص هنايا، كيعجبني كندير به هكا عصير، كندير به شحال من حاجة، صوبه ولا شي حاجة هكا اخرى. خديت هنايا كيلو مخلط، كاين غير انا وراجلي الله يجعل شي بركة، والدنجال غلا عاوتاني، والسلاوي والخص، لقيتهم ب 100 ريال. جبت كيلو مخلط وباقي عندي شي دنجالات، وباقي عندي واحد السلاويه صافي. جبت هنايا واحد الخصه راه جديدة زوينة ها هي. خديت هنايا لاله تفاح، شوفوا التفاح، شوفوا التفاح ب 80 ريال. شوفوا هانتوما تبارك الله، الله عليك كتفرعوا تفاحة في هذا الشهر، والله حتى جديد وزوين. شوفوا الخضر، انا كيعجبني داك الخضر، خلطت منه. جبت هنايا كيلو ونص. ايوا لاله المنظرين حتى هو بدا. خديت غير كيلو كندير به العصير، كندير غير هكا 3 الحبات ديرو مع حامضه كيعطيوك شي اخر ديال العصير. خديت هنا نعمل لاله كيلو مخلط، باقي عندي الحامض من ديك السيمانة. علاش انا ما كنجيبش التقضيه بزاف؟ حيت كاين عندنا السوق غير حدانا، غير حنا راه كنخرجوا غير هنايا 5 دقائق 2 دقائق هانتي في السويقه. خديت هنايا كيلو مخلط ما بين فلفله حلوة وبين الحامض، هذا ب 3 دراهم. خديت البنان. هذا جبته ب 120. هانتوما واش هذا ماشي بنان؟ باش ضروري يكون فيه زعما العرش. هانتوما بنان نقي زوين، 120. جبت هنايا كيلو. والعنب جبته ب 140. جبت المزيان لان العنب صافي راه ما بقى ليه والو، غادي يخرج غادي يمشي زعما بحالو. هانتوما 140 جبت كيلو صافي، راه بقات ليه غير شي سيمانه وغادي يمشي بحالو صافي. جبت هنايا جوج قطيطات ديال النعناع، لقيتوني بغيت نقيهم، واخا دابا راه بدا كيبرد الحال، ولكن في اكادير باقي ما بردش عندنا الحال. هو المهم جبت هنايا النعناع تنديرو، نجيب الشيبة. جبت هنايا لاله في الربيع، جبت عاوتاني زدت واحد القبيطه، هذه لقيتها حرشه زوينة. وهنا جبت معدنوس والربيع زوين حتى هو. وجبت هنايا لاله الكراطس، غندير ان شاء الله شي حريره ولا شي صوبه هكا في العشية وصافي. ها الحامض اللي قلت لكم عندي ها هو، شفتوا باقي عندي مطيشه والفلفل. المهم ملي غنستفهم غادي ندير لكم ان شاء الله فيديو غتشوفوا كيفاش كنستف الخضرة ديالي في الشبيكات باش كتبقى هكا محافظة على الطراوه ديالها. راه كتضرب عليا يعني اسبوع كامل. بلاتي نوريكم ديال 10 دراهم، عرفت وراه جديد. شوفوا الدم ديالو كي داير. هاد الساشيات دابا، هاد الساشيات موجودين باش تفاداو ان خيزو يخمج، كتحيدوا ليه هاد سميتو. دابا ما بغيتش نبين انايا، باقا بجلابتي يا البنات. هانتوما كانوا خيزوات عندي قدام، غنحيدهم حتى ندير هاد الجداد. شفتوا انا ما تنغسل لا خضرة والو، ما نكذبش عليكم، لانني مغلفه الثلاجة ديالي دوك الطاجيرات دايرة لهم واحد هادو سربيتات كيتباعوا كيتغسلوا كلشي. وتا الستاف خاصو يكون عنده حتى هو الطريقة ديالو باش تلقاو l'espace فين تخليوه هكا، ماشي غتجيو تلوحوا سميتو تلوحوا خيزو تلوحوا زعما الخضرة. ما كنغسلش الخضرة باش تكونوا عارفين هاد القضية، ما تنغسلهاش منين كنبغي. دابا اليوم بحال مثلا اليوم هانتوما راني غاسله الشباكي النهار قبل ما نخرج كنغسلهم، مازال راه عندي الشباكي لتحت كنغسلهم وكنوجدهم. ومازال راني ما جبتش البطاطا والبصله باقي عندي. المهم وغادي نزيد منها شي شوية دابا، غادي تشوفوا معايا ان شاء الله ملي غادي نصور لكم. هادو غادي نديرهم واحد الفيته هكا وهادو هكا. المهم ملي غنستف الاخرين غادي نصور لكم كيفاش الفيديو كيفاش كيكون فيه داك الخضرة مستفه. هاي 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 هادي مصطفى. هانتوما البنات، شوفوا الدنجال كيطري تبارك الله. الدنجال تاعنا السلاوي، ها السلاوي كنديرو هنا، وندير هكا. قلت لكم باقي عندي الدنجال وما بغيتش نكثر منه، صافي. وكندير هاد الخصه، غادي نحيد منها هذا باش ما يبقاش فيها التراب وداكشي. هاد الخصه نخليها نديرها مع الحامض. المهم دابا حيت كندير لكم فيديو غادي تشوفوا معايا شنو كندير. شوفوا دابا راه حيت كنصور باقا بجلابتي، اما راه مولفه كنمسح هنايا اي حاجة كنديرها كنمسحها. غندير هنايا البلاستيك ديالي تنسالي، وغندير الثوم خصو ندير فلفل. الا كندير هكا حاجة اللي ما سميتوش غنحيد ليها الصوص. ها هو تا هو صوبناه. شتي شحال تلفت البنان تا هو غنديرو في بلاصتو. ها نتوما كنجيب وحدين خضرين، هادو راه غادي نفرش ليهم انايا، كنفرش ليهم هذاك قولوا نتوما معايا داك ديال الكاغط اللي كيكون ديال البابي ديال الورق المطبخ. دوك اللي باقيين ما طايبينش كنديرهم من التحت، اللي طايبه شي شوية غتكال غنديرها من الفوق باش هكا اللي بغا يهز. راه غير انا وراجلي تبارك الله راه هادشي كافينا وموفينا. هادي طايبه شي شوية، صافي. مرة كنبقى كنجمع في البلاستيك كنحيد. ايوا صافي البنات، بعد ما نظمت هذيك الخضرة واخا باقا ما درتش دوك البلاستيكات اللي عندي دوك الساشيات، راكم عارفين نهار السوق تكون شوية ديال التمار وشوية ديال العيا. غير هذه ديال الباربه حاولوا تحيدوا ليها هاد كيكون هاد العرج ديالها هي واللفت. انا كنجيب انا اللفت قليل وداك الشيء. المهم الخضيره ديالي اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. المهم هذه خضير ديال السيمانة، وبعض المرات كتبقى ليا اما كيبقى ليا خيزو، كتبقى ليا شي حاجة السيمانة الجاية ما تنجيبهاش. كنحاول الحاجة اللي بقات ليا ما كنجيبهاش الغد المرة الجاية. وعندنا زوينة واحد القضية هنا في السويقه، كي ها البطاطا اللي قلت لكم راه كاينه عندي، هذا راه النعناع كندير ليه واحد الطريقة كيبقى ليا شحال، كيبقى ليا السيمانة كاملة زعما صافي. ايوا هذا مكان. المهم راه باقا ما رتبتش داكشي مقاد، راكم عارفين نهار السوق كيجي بنادم يلاه يلاه ربي من ترجعي بعدا هادشي لبلاصتو. عندنا واحد القضية هنا مزيانه بان كي سميتو الا بغيتي تخلطي دابا مثلا السيمانة الجاية غيبقى عندي انا شوية خيزو ولا شوية ديال الدنجال، ملي كنمشي كنجيب مثلا غنجيب الفلفله ما عنديش، غندير كيلو ديال الفلفله، غنكثر الفلفله وغندير غير شوية ديال الخيزو وشوية ديال الدنجال باش هاد الشيء باش يدي ليا مع هذاك الشيء اللي بقى. باش فهمتوني اش بغيت نقول لكم. هادي راه دايرة هاد الحامض راه انا بلاستيكه راه تنسالي عاد باش نرتب هادشي كامل. وبعض المرات كنلقى الساشيات في نفس اللون بحال هذا تندير كلشي بالخضر. علاش؟ هادو كيشربوا الماء، كيشربوا داك الماء اللي كتطلق الخضرة، داكشي علاش مزيانين واقتصاديين وموجودين. اما الا جيتو ديروا هذاك ال papier ديال المطبخ مشات ليا كاع سميتو اليوم، هذاك اللي كنديروا لهذا ملي كنقليو داكشي كنديروه في سميتو، والله الا مشات ليا السمية ديالو. ايوا صافي هذا هو الفيديو ديالي اليوم، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. غادي نقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله، بسلامه. شفتو كي تيجي هذا راه ماشي بغرير البنات باش ما تمشيوش بعيد، هذا راه مخنفر تيحمقني انا المخنفر.